السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في الدورة التدريبية عن المواصفة ايزو 17043 اللي تخص المتطلبات العامة لنظام جودة مقدمي اختبارات الكفاءة. هنناقش بنود المواصفة والمتطلبات العامة لمقدمي اختبارات الكفاءة. في البداية أنا الدكتور محمد عفيفي، خبرة 15 سنة في معامل قياس ومعايرة في مجال القياسات الفيزيائية. اتخرجت من كلية العلوم جامعة عين شمس سنة 2007، وحصلت على درجة الماجستير من علوم القاهرة والدكتوراه من علوم الزقازيق بالاشتراك مع قسم الهندسة الميكانيكية وعلوم المواد جامعة نبراسكا في الولايات المتحدة الأمريكية. المواصفة ايزو 17043 هي المواصفة الدولية لمقدمي اختبارات الكفاءة، واختبارات الكفاءة مهمة لمعامل المعايرة والاختبارات اللي بتسعى للاعتماد طبقا للمواصفة ايزو 17025. الإصدار الأخير ليها كان سنة 2023. اختبارات كفاءة مهمة عشان بتقدم دليل على كفاءة إجراء الاختبار اللي بيتم عن طريق المعامل المشاركة في الاختبار، وبناء عليه بيساعد المعامل لكشف مشاكل القياس وتحديد الإجراءات اللي هتتم لحل المشاكل في القياس إن وجدت. أهداف المواصفة بتزود الثقة في مقدمي اختبارات الكفاءة. احنا في المواصفة دي هنستخدم ترجمة البي تي بروفايدر على إنها معمل كفاءة فنية أو مقدم اختبارات كفاءة. برضه المواصفة 17043 بتساعد معامل الكفاءة في تحديد متطلبات اختبارات الكفاءة وكيفية إدارتها وكيفية تقييم نتائج الاختبارات بطريقة إحصائية سليمة. المفاهيم الأساسية اللي المواصفة ناقشتها: أول حاجة الفرق بين المقارنات بين المعامل واختبارات الكفاءة. بتضمن اختبارات الكفاءة مقارنات بين نتائج قياس المعامل لتقييم أداء كل معمل من معامل المشاركة في الاختبار، وده بيتم عن طريق جهة محايدة واللي هي مقدم اختبارات الكفاءة. والعملية كلها بتتم بناء على المواصفة 17043، وكل أجزاء الاختبار من الأول للآخر بتبقى محددة بشكل دقيق. وطبعا اختبارات الكفاءة المعامل المشاركين في الاختبار بيكونوا أكتر في العدد، بخلاف المقارنة بين المعامل بيكونوا بشكل أبسط بكتير مقارنة باختبارات الكفاءة. في المقدمة برضو المواصفة ناقشت آثار تنفيذ المواصفة، وبدأت بمناقشة إدارة المخاطر والفرص اللي هو الريسك والأوبورتيونيتيز ومفاهيم تانية. بعد كده مجال استخدام المواصفة: أول حاجة تحديد المتطلبات العامة لكافة مقدمي خدمات الكفاءة وحيادهم. تاني حاجة ضمان التشغيل والتخطيط لجميع أنظمة اختبارات الكفاءة المختلفة. ثالث حاجة مناقشة المتطلبات الفنية بشكل محدد في المجالات المختلفة. رابع حاجة مستخدمين المواصفة بيشملوا منظمي اختبارات الكفاءة وهيئات الاعتماد. خامس حاجة اللي هو آخر بند: المواصفة بتساعد في الاعتراف بكفاءة مقدمي اختبار الكفاءة وحيادهم. الجزء اللي بعد كده المراجع المعيارية، وشملت الايزو 17000 اللي هي بتتكلم عن المبادئ العامة لتقييم المطابقة، و17025 المتطلبات العامة لكفاءة معامل الفحص والمعايرة، و17034 المتطلبات العامة لكفاءة منتجي المواد المرجعية، والايزو جاي 99 اللي هو بيتكلم عن المفردات الدولية للقياس. الجزء ده من المواصفة بيناقش المصطلحات والتعريفات الرئيسية الخاصة باختبارات الكفاءة. أول تعريف القيمة المحددة أو القيمة المرجعية، وهي القيمة المنسوبة لقياس عينة اختبار الكفاءة. يعني مثلا وزن كتلة محددة لسنجة هتستخدم في اختبار كفاءة. تاني حاجة القيمة التوافقية، ودي قيمة بيتم تحديدها من مجموعة من النتائج في مقارنة بين المعامل، وفي حالتنا بتكون قيمة متوسط نتائج المشاركين في اختبار الكفاءة. بعد كده العميل أو الزبون هو المنظمة أو المعمل اللي بيتعمل له اختبار كفاءة مخصوص بناء على طلبه. مقارنة بين المعامل هو تصميم وتقييم قياسات أو اختبارات بين معملين أو أكتر. القيم المتطرفة أو الأوتلايرز هي قيم النتائج المتعارضة مع معظم القيم الأخرى في مجموعة قياس. بمعنى آخر القيم الشاذة اللي بتظهر في النتائج المتكررة لنفس القياسة بتبقى عن طريق غلط غير مقصود أو ايرور في القياسة دي عن طريق الصدفة. المشارك هو المعمل اللي بيشارك في اختبار الكفاءة، ومش بالضرورة يكون زبون. يعني هو مش هو اللي طلب الخدمة. يعني مثلا معمل طالب اختبار كفاءة من مقدم اختبارات كفاءة، ومفيش زباين تانيين طالبين نفس الاختبار، فمقدم خدمة اختبار الكفاءة بيتفق مع معامل معتمدة ممكن تشارك في الاختبار ده، فالمعامل دي تسمى معامل مشاركة. بعد كده اختبار الكفاءة، وهو تقييم أداء المشاركين في اختبار كفاءة فنية مقابل معايير محددة مسبقا باستخدام طرق إحصائية. وبرضه ناقشت عنصر اختبار الكفاءة، وهو العينة اللي بتستخدم في اختبار الكفاءة وبتسمى الارتيفاكت. مقدم اختبار الكفاءة أو معمل الكفاءة، وهو المنظمة المسؤولة عن تخطيط وتنفيذ
اختبارات الكفاءة اللي هي الشركة أو المعمل اللي بيقدم خدمات اختبار الكفاءة للمعامل اللي بتنوي الاعتماد طبقا للآيسو 10025. ده البند الرابع وهو بيكون من جزئين. الجزء الأول اللي هو الحياد، بيناقش يجب تنفيذ أنشطة اختبار الكفاءة بحياد. يجب أن يكون الهيكلة الإدارية لمقدمي اختبارات الكفاءة بحيث يكون في ضمان الحياد. يجب ضمان إن مش مسموح لأي ضغوط تجارية أو مالية أو غيرها تأثر على حيادية الاختبارات. يجب مراقبة أنشطة الكفاءة لتحديد التهديدات التي تهدد حياد مقدمي خدمات اختبارات الكفاءة. في حالة وجود أي تهديد للحياد يجب العمل على إزالة تأثيره أو تقليله إلى قدر الإمكان للحفاظ على الحيادية. يجب أن يلتزم الإدارة العليا بمقدمي اختبارات الكفاءة بالحياد. وتاني حاجة السرية اللي هو بند السرية، وبيناقش إن مقدمي اختبارات الكفاءة مسؤول على الحفاظ على سرية معلومات العميل، ويجب إبلاغ العميل بالمعلومات اللي هيتم وضعها في المجال العام باستثناء المعلومات اللي بيتيحها العميل للجمهور أو عند الاتفاق بين مقدم البي تي والعميل. تعتبر جميع المعلومات الأخرى معلومات ملكية وتعتبر سرية. في هنا ملاحظة المواصفة اتكلمت عنها، السرية آه، مش هي اللي ممكن نستخدمها لو احنا هنناقش نتائج المعامل للنشر او الاغراض الاكاديميه، بشرط ان يتم تحديد العملاء والمشاركين بما في ذلك عن طريق الاستدلال. يعني يتقال مثلا المعمل واحد، معمل اثنين، معمل ثلاثه، ما يتحطش اسامي المعامل ويتم استخدام النتائج لاغراض اكاديميه، ده مسموح المواصفه سمحت بكده. بعد كده يجب ابلاغ العميل بالمعلومات اللي هيتم استخدامها بشكل عام، وده بشكل اولي في مرحله التعاقد. وممكن استخدام نتائج العميل لاغراض اكاديميه بشرط عدم تحديد اسامي العملاء والمشاركين، وده اللي بيبقى موجود في التقرير النهائي، انه ما بيكتبش اسم المعمل المشارك وبيبقى ليها دلالات زي معمل واحد ومعمل اثنين. وكل تقرير منفرد بيروح للمشترك بيبقى فيه متحدد ان معمله رقم كام عشان يعرف يتوصل للنتائج بتاعته. بعد كده عندما يطلب من مقدمي اختبار الكفاءة لإفصاح المعلومات السرية يتم اختار العميل بالمعلومات التي تم الكشف عنها. أحيانا بيبقى فيه تواصل بين مقدمي اختبارات الكفاءة وجهة الاعتماد بخصوص اختبارات الكفاءة، وده بيتم بشكل مباشر إن التقرير بيتبعت منه صورة لجهة التقييم، وفي الحالة دي بيكون في بند في التعاقد بيوضح الجزئية دي. بعد كده يجب على الموظفين والموظفين الخارجيين الحفاظ على سرية جميع المعلومات التي تم الحصول عليها أثناء أداء أنشطة اختبارات الكفاءة. الموظفين الخارجيين زي مثلا في تعاقد مع إحصائي من خارج الشركة أو المعمل المقدم اختبارات الكفاءة لعمل مهمة معينة، في الحالة دي مطلوب برضو من الموظفين اللي بيتلقوا معلومات يحافظوا على السرية، سرية العملاء. أخيرا يجب أن تكون هوية المشاركين في اختبار الكفاءة سرية ومعروفة فقط للأشخاص المشاركين في تشغيل اختبار الكفاءة. البند الخامس بيتكلم عن المتطلبات الهيكلية، وبيناقش اللي هو يجب أن يكون مقدم اختبار الكفاءة كيانا قانونيا أو جزء من مؤسسة أكبر ذات كيان قانوني، بما في ذلك مقدمي خدمات الكفاءة في المؤسسات الحكومية. يجب تحديد النظام الإداري والمسؤولين عن أنشطة اختبارات الكفاءة. كما يجب على مقدم اختبار الكفاءة الاعتماد على المواصفة 17043 في خدمات اختبارات الكفاءة، والاعتماد على المواصفة بشكل أساسي في كل ما يخص اختبارات الكفاءة. يجب على مقدم اختبارات الكفاءة تنفيذ كافة أنشطة اختبارات الكفاءة بشكل يلبي متطلبات المواصفة واحتياجات المشاركين والعملاء ومؤسسات الاعتماد. بالإضافة يجب على مقدمي اختبارات الكفاءة تحديد الهيكل التنظيمي والإداري والعلاقات بين الإدارات المختلفة في المؤسسة التابع لها مقدمي خدمات الكفاءة، وتحديد المسؤوليات والعلاقات المتبادلة بين الموظفين بما في ذلك الفنيين أو فريق التنسيق أو الإحصاء. بالإضافة إنه يجب توثيق الإجراءات بالشكل التي يضمن التطبيق السليم للمواصفة. البند الفرعي اللي بعد كده هو البند 5/6 اللي بيتكلم على ان يجب ان يكون مقدم اختبار الكفاءة عندهم موظفين على قدر عالي من الخبرة اللازمة للقيام بواجباتهم، بما في ذلك تنفيذ نظام الإدارة والعمل المستمر على تحسينه، تحديد أي مشاكل أو عدم مطابقة في النظام الإداري أو عن الإجراءات خلال أنشطة اختبارات الكفاءة، العمل على اتخاذ إجراءات لمنع تكرار حدوث أي انحرافات عن تنفيذ نظام العمل أو تقليلها بقدر الإمكان، تقديم تقرير إلى الإدارة العليا عن إدارة نظام العمل وأي إجراءات للتحسينات، العمل على ضمان فعالية أنشطة برامج الكفاءة اللي بيتم استخدامها. وبعد كده البند 5/7 يجب على إدارة مقدمي اختبارات الكفاءة التأكد من أن في تواصل جيد بما
يتعلق بفعالية نظام العمل وأهمية تلبية متطلبات العملاء والمشاركين وجهات الاعتماد، والتأكد من الحفاظ على جودة النظام الإداري في حالة عمل تعديلات أو تحسينات على النظام. بعد كده يجي بند متطلبات الموارد، وده بيناقش يجب على مقدمي اختبارات الكفاءة الحصول على كافة الإمكانيات والدعم اللازم لإدارة وتنفيذ أنشطة اختبار الكفاءة، بما في ذلك الموظفين أو المتخصصين والمعدات وأي خدمات استشارية. بالإضافة إلى أن أي قياسات أو اختبارات تتم على العينة أو الارتفاكت أو تقييم التجانس أو استقرار العينة يجب أن يتم إجراؤه تحت مسؤولية مقدمي اختبارات الكفاءة. يعني مثلا في حالة قياس عينة مياه فيها نسبة كيماويات لتنفيذ برنامج اختبار كفاءة في مجال قياس نسب تلوث المياه، فيجب أن يتم التأكد من صحة نتائج القياس لتحديد القيم المرجعية للعينة قبل إرسالها للمعامل المشاركة في الاختبار، ولازم يخضع القياس ده للفنيات اللي موجودة في المواصفة 17025 بما في ذلك التأكد من التتبع الميترولوجي للأجهزة المستخدمة. وفي حالة إن اختبار الكفاءة كان يخص نشاط في المجال الطبي، في الحالة دي القياس العينة اللي تستخدم في اختبار الكفاءة تخضع للمواصفة ايزو 15189 اللي تخص المعامل الطبية. في حالة لو عينات اختبار الكفاءة مادة مرجعية فيجب أن آم، تكون قد أنتجت وفقا لمتطلبات مواصفة ايزو 17034 الخاصة بإنتاج المواد المرجعية. بعد كده بند شؤون الموظفين، يجب أن يكون لدى مقدمي اختبار الكفاءة إمكانية الوصول إلى عدد كافي من الموظفين لأداء أنشطة اختبار الكفاءة. يجب على مقدمي اختبار الكفاءة التأكد من أن الموظفين لديهم الكفاءة في أداء الأنشطة المسؤول عنها. لازم يكون في طريقة لقياس كفاءة الموظفين. لازم كل الموظفين الداخليين أو الخارجيين لمقدمي اختبار الكفاءة الذي يمكن أن يؤثروا على أنشطة اختبار الكفاءة يتصرفوا بحيادية. لازم يكون في طريقة لإثبات كفاءة الموظفين، بمعنى آخر يجب أن يحتوي ملف الموظفين إثبات على المؤهل التعليمي والتدريبي والمهارات والخبرات واللي لازم تكون كافية لتأهيل الموظف في أداء واجبات وظيفته. كما يجب على مقدم اختبار الكفاءة تفويض الموظفين لأداء أنشطة محددة ضمن برامج اختبار الكفاءة. يعني مثلا لازم يكون في حد مسؤول عن تنسيق برامج اختبار الكفاءة، تحديد الاستقرار والتجانس للقيم القياسية للعينات وقيمة اللائق اللي هيستخدم في الاختبار، تقييم أداء المشاركين في اختبار الكفاءة، الرد على استفسارات المشاركين، إصدار أو مراجعة تقارير اختبار الكفاءة. وآخر حاجة يجب على إدارة مقدمي اختبار الكفاءة إبلاغ كل الموظفين بواجباتهم ومسؤولياتهم وسلطاتهم. بعد كده بند الظروف البيئية، لضمان صحة أنشطة اختبار الكفاءة يجب على مقدمي اختبارات الكفاءة التأكد من وجود توصيف مناسب للظروف البيئية لعمليات الاختبار، كما يجب التأكد أن الظروف البيئية لا تضر بأنشطة اختبار الكفاءة. بالإضافة يجب على مقدمي اختبار الكفاءة توثيق الظروف البيئية التي يمكن أن تؤثر على صلاحية عينات الاختبار، بما في ذلك الظروف التي تتطلبها المواصفات وطرق القياس أو الاختبار ذات الصلة بنشاط الاختبار. لازم يكون في فصل مناسب بين الأماكن اللي هيتم فيها أنشطة اختبار كفاءة غير متوافقة. يعني لو مقدم اختبار كفاءة شغال على برنامجين، واحد يحتاج ضبط ظروف حرارية للقياس وبرنامج تاني يحتاج لظروف مختلفة، فيجب على مقدم اختبار الكفاءة الفصل بين أماكن الاختبارين والتأكد على أن الظروف البيئية لكل اختبار متنفذة بشكل سليم. البند الفرعي اللي بعد كده هو الخدمات المقدمة خارجيا. بيبدأ بأن لا يجوز لمقدمي اختبار الكفاءة استخدام خدمات خارجية للأنشطة التالية: تصميم وتخطيط برامج اختبارات كفاءة، تقييم الأداء، إصدار التقارير. والأجزاء دي ما تمنعش من الخدمات الاستشارية. يعني ممكن مقدم خدمات اختبار الكفاءة يستعين بخدمات استشارية في الثلاث بنود دول. يجب اتخاذ إجراءات لضمان أن الخبرة والكفاءة الفنية لموردين المنتجات والخدمات الخارجية كافية للمهام الموكلة إليهم، بالإضافة أنهم ينطبق عليهم بنود الحيادية والسرية عند اللزوم. يجب على مقدمي اختبارات الكفاءة إبلاغ المشاركين والعملاء مقدما وكتابيا في مرحلة التعاقد بالخدمات التي بيتم تقديمها خارجيا إذا لزم الأمر. يجب أن يكون لدى مقدمي اختبارات الكفاءة إجراء وسجلات للآتي: أولا تحديد ومراجعة واعتماد متطلبات مقدمي اختبار الكفاءة للمنتجات والخدمات المقدمة خارجيا. ثانيا تحديد معايير اختيار مقدمي الخدمات الخارجيين وتقييم أدائهم ومراقبتها. ثالثا التأكد من أن المنتجات والخدمات المقدمة خارجيا تتوافق مع المتطلبات المحددة لمقدمي اختبار الكفاءة قبل استخدامها أو تقديمها مباشرة إلى المشارك أو العميل. رابعا اتخاذ إجراءات لمراقبة وتقييم أداء مقدمي الخدمات الخارجية.
بعد كده يجب على مقدمي اختبارات الكفاءة تقديم المواصفات المطلوبة إلى مقدمي الخدمات الخارجية، وده يشمل المنتجات والخدمات المطلوبة، معايير القبول الخدمات دي، الكفاءة والمؤهلات المطلوبة في حال الخدمات كانت موظفين أو خدمات استشارية، ظروف ومتطلبات الأنشطة اللي هيتم قياسها أو اختبارها بشكل خارجي. أخيرا، أن يكون مقدمي اختبار الكفاءة مسؤولين أمام المشاركين أو العملاء عن المنتجات والخدمات المقدمة خارجيا. كده البند رقم 6 انتهى. نبدأ بعد كده البند رقم 7. بعد كده يجي البند 7، وده بيناقش متطلبات العمليات، وبيبدأ البند ده بمناقشة إنشاء أهداف برنامج اختبار الكفاءة والتعاقد عليها، ومراجعة الطلبات والعقود، حيث يجب أن يكون لدى مقدمي اختبارات الكفاءة إجراءات لمراجعة الطلبات والمناقصات والعقود لضمان الآتي: أولا، أن تكون أهداف خطة اختبار أو اختبارات الكفاءة محددة وتكون متفقة مع احتياجات العملاء. ثانيا، أن تكون المتطلبات محددة ومفهومة بشكل كافي. ثالثا، أن يكون لدى مقدم اختبار الكفاءة القدرة والموارد اللازمة لتلبية متطلبات اختبار الكفاءة اللي ممكن ينفذها. أخيرا، أن تكون خطة اختبارات الكفاءة مناسبة من الناحية الفنية مع مراعاة احتياجات النشاط أو مجال القياس المحدد. بعد كده، بخصوص مراجعة الطلبات، يجب أن تغطي المراجعة كل جوانب الطلب بما في ذلك أي منتجات وخدمات هيتم تقديمها من الخارج. وبخصوص السجلات يجب الاحتفاظ بها، وهنا بيتكلم على كل السجلات الخاصة بالطلبات ومراجعتها. بعد كده، لو إمكانيات مقدم اختبارات الكفاءة فيها حيود حتى لو بسيط عن متطلبات العميل، فيجب إبلاغه بالمتاح قبل بدء في تنفيذ برنامج الكفاءة. وفي حالة إذا تم تعديل طلب أو عقد بعد بدء تنفيذ برنامج اختبارات الكفاءة، يجب تكرار مراجعة العقد ويتم إبلاغ الموظف أو الموظفين المسؤولين على البرنامج موضوع التعديل لعمل اللازم. التواصل في برامج اختبار الكفاءة: يجب على مقدم اختبار الكفاءة إتاحة معلومات حول برنامج اختبار الكفاءة للمشاركين والعملاء، ويجب أن يكون في المعلومات دي أهداف البرنامج وتفاصيله، المعايير المطلوبة في المعامل المشاركة، وإزاي تم تحديد القيمة المرجعية وإزاي هيتم تقييم النتائج، تعهدات الحفاظ على السرية وعدم تداول النتائج لغير المعنيين، الجدول الزمني والمدة المتاحة لكل معمل لإنهاء اختباره، ورسوم المشاركة، وكيفية التقديم للمشاركة في البرنامج. كما يجب اختار المشاركين والعملاء في الوقت المناسب من قبل مقدمي اختبار الكفاءة بأي تغييرات برامج اختبار الكفاءة. كما يجب الاحتفاظ بسجلات الاتصالات بين مقدمي خدمات الكفاءة والمشاركين في البرامج. بعد كده بند التصميم والتخطيط لبرنامج اختبار الكفاءة: يجب على مقدم اختبار الكفاءة تحديد الأنشطة اللي بينتوي تنفيذ برامج كفاءة فيها، والتأكد إن متاح إمكانيات لتنفيذ الأنشطة. عندما يعتزم مقدم خدمات اختبار الكفاءة إدخال تغييرات كبيرة على الأنشطة التي يمكن أن تؤثر على صلاحية برنامج اختبار الكفاءة، يجب على مقدم خدمات اختبار الكفاءة تحديد المخاطر وإدارتها لضمان الحفاظ على صلاحية برنامج اختبار الكفاءة. أحيانا مقدم اختبار الكفاءة في وسط برنامج لعمل قياس على عينة مادة مرجعية كيميائية بيكتشف إن في مشكلة في تجانس العينات اللي اتوزعت، ويحتاج يعمل تغيير في البرنامج وإضافة عناصر لإعادة حساب اللائقين في قيمة قياس العينة المرجعية. في الحالة دي يجب تحديد المخاطر ودراستها والتأكد إن التغيير ده مش هيأثر على صلاحية البرنامج. بعد كده يجب على مقدم اختبار الكفاءة وضع خطة واضحة قبل البدء في برنامج اختبار الكفاءة، وتكون تحتوي على معايير أسامي الموظفين المشاركين في تصميم وتشغيل ومتابعة البرنامج. لو هيكون في خدمات خارجية يجب تحديد الخدمات دي جيدا وبيانات تفاصيل الاتصال بمؤدي الخدمات الخارجية. معايير الاشتراك في البرنامج، يعني ايه الامكانيات اللي المعامل المشاركة المفروض تكون متوفرة عندها. قدرات قياس. بعد كده عدد ونوع المشاركين المتوقعين في البرنامج. وصف القياسات او الانشطة اللي المشاركين هيعملوها والنتائج اللي المفروض هيبعتوها بعد انتهاء القياسات. وصف نطاق القيم او الخصائص المتوقعة لبنود اختبار الكفاءة. لو في مصادر لحدوث أخطاء تكون متحددة، يعني مثلا طريقة نقل وتخزين العينات. التأكيد على منع التواصل بين المشاركين أو تزوير النتائج، وإيه اللي هيتم لو حصل اشتباه في نقل أو تزوير النتائج. الجدول الزمني لمراحل البرنامج. بالنسبة لبرامج اختبار الكفاءة المستمرة يكون في تواريخ توزيع بنود اختبار الكفاءة على مشاركين ومواعيد استلام النتائج النهائية.
أي معلومات عن طريق تخزين عينة اختبار الكفاءة أو نقلها أو إعادتها أو شحنها أو التخلص منها بعد انتهاء الاختبار. طريقة الاختبار اللي مقدم الخدمات هيستخدمها لقياس تجانس واستقرار العينات، وده بيتم بشكل أكبر على العينات البيولوجية أو الكيميائية اللي بتحتاج طريقة معينة للحفظ والشحن والنقل. إعداد أي استمارات للمشاركين لتسجيل النتائج. وصف مفصل للتحليل الإحصائي اللي هيستخدم في تقييم النتائج، ومحتويات أخرى بتختلف من برنامج للتاني. البند اللي بعد كده التصميم الإحصائي. بناء على نوع البيانات أو الكمية يجب تصميم عمليات إحصائية لتناسب كافة البرامج. في بعض الحالات والتي يكون فيها برنامج اختبار الكفاءة تابع بمواصفة تحتوي على تصميم إحصائي وطريقة تحليل البيانات، فيجب استخدامها من المواصفات. يجب على مقدم اختبار الكفاءة توثيق التصميم الإحصائي وطرق تحليل البيانات التي سيتم استخدامها لتحديد القيم المرجعية وتقييم نتائج المشاركين. كما يجب أن يكون مقدم اختبار الكفاءة قادر على إثبات التحليلات الإحصائية تتم وفقا للإجراءات المنصوص عليها في خطة البرنامج، كما تم إبلاغ المشاركين قبل بدء البرنامج. عند عمل التصميم الإحصائي للبرنامج يجب مراعاة ما يلي: أولا الدقة وعدم واللا يقين المطلوب أو المتوقع للقيم المرجعية. الحد الأدنى لعدد المشاركين في برنامج اختبار الكفاءة اللازم لتحقيق أهداف التصميم الإحصائي. في الحالات التي لا يوجد فيها عدد كافي من المشاركين وتحقيق آه، لعمل دراسة إحصائية شاملة بنتائج المشاركين، يجب على مقدم اختبار الكفاءة توثيق تفاصيل التصميم البديل اللي هيستخدموه لتقييم أداء المشاركين. تالت حاجة التأكيد على مشاركين عدد الأرقام العشرية المطلوبة في تسجيل النتائج. رابع حاجة يجب مراجعة عدد عينات اختبار الكفاءة التي سيتم قياسها أو اختبارها وعدد القياسات أو الاختبارات المتكررة لكل عينة من عينات الاختبار الكفاءة. خامس حاجة الإجراءات المستخدمة لتحديد الانحراف المعياري لتقييم الكفاءة أو معايير التقييم بشكل عام. سادس حاجة الإجراءات التي هتستخدم لمعالجة نتائج المشاركين في حال ظهور نتائج غير متكافئة فنيا، يعني مثلا هل هتستخدم قيم للتجانس أو حيود النتائج مع الزمن في حالة إن عينات القياس بتختلف مع اختلاف الظروف. سابع حاجة هل هيضاف نتيجة اللا يقين في قياسات المشاركين، وهل هتشارك في تقييم أداء المشاركين ولا هيعتمد على القيمة المقاسة بس. تامن حاجة إيه الإجراءات اللي هتستخدم لتحديد والتعامل مع القيم المتطرفة أو الأوتلايرز. أخيرا هل هيتم تقييم القيم المستبعدة من التحليل الإحصائي. بعد كده مناقشة تحديد القيم المرجعية. يجب على مقدم اختبار الكفاءة توثيق الإجراء الخاص بتحديد القيم المرجعية في برنامج اختبار الكفاءة. يجب أن يكون لبرنامج اختبار الكفاءة في مجال المعايرة قيم مرجعية ذات تتبع ميثودولوجي. بالنسبة لبرامج اختبار الكفاءة في مجالات الاختبارات، التتبع الميثودولوجي مهم ولكن مش بالقدر اللي عليه اختبارات الكفاءة في مجالات المعايرات. عند استخدام قيمة توافقية كقيمة مرجعية، يقوم مقدم اختبار الكفاءة تقدير قيمة اللا يقين من القيم المسندة. وهنا ظهر عندنا مصطلح اسمه القيمة التوافقية، وهنناقشه بشكل أكبر في البنود اللي جاية. يجب أن يكون لدى مقدم اختبار الكفاءة طرق لتحديد القيمة المرجعية. بعد كده بند إنتاج وتوزيع عينات اختبار الكفاءة. إنتاج عينات اختبار الكفاءة يجب على مقدم اختبار الكفاءة وضع وتنفيذ إجراءات لضمان إنتاج عينات اختبار كفاءة للغرض المخطط له بحيث يناسب النشاط موضوع الاختبار. يجب على مقدم اختبار الكفاءة وضع وتنفيذ إجراءات لضمان الاختيار المناسب لجميع عينات اختبار الكفاءة، تحديد مواصفاتها وعددها وطريقة نقلها وتخزينها وكيفية التخلص منها إذا لزم الأمر. بعد كده في الحالات اللي بتتطلب من المشاركين عمل تحضير أو معالجة للعينات قبل القيام في الحالة دي، يجب على مقدم اختبار الكفاءة إصدار التعليمات المناسبة لكل عنصر مهم في التجهيز زي التحضير والظروف البيئية والتعبئة والنقل والتخزين والشحن. تقييم التجانس والاستقرار لعينات اختبار الكفاءة. يجب وضع معايير لدراسة التجانس والاستقرار، ولازم يتم وضع في الاعتبار في تقييم نتائج المشاركين. ومعايير تقييم التجانس والاستقرار لازم يتم توثيقها بما في ذلك الطرق الإحصائية التي سيتم استخدامها لدراسة التجانس والاستقرار. يتم إجراء تقييم التجانس والاستقرار لكل برنامج اختبار كفاءة بعد تعبئة العينات في شكلها النهائي، وده بيتم عشان نراعي أي تأثير للتغليف أو التعبئة. يجب إثبات أن عينات اختبار الكفاءة مستقرة بما فيه الكفاية لضمان عدم خضوعها لتغييرات كبيرة طوال فترة جولة الاختبار.
وفي حالة إن كان في صعوبة في دراسة الاستقرار بشكل متكرر خلال البرنامج، فبيتم تحديد الاستقرار بناء على النتائج الأولية والنتائج النهائية، وفي الحالة دي بيتم إضافتها كعنصر من عناصر اللا يقين المرتبطة بالقيمة المراجعية، وعليه بيأثر في تقييم نتائج المعامل المشاركة. أخيرا، عند الاحتفاظ بعينات اختبار الكفاءة من جولات اختبار كفاءة سابقة لبرنامج اختبار كفاءة تانية، فيجب التأكد من قيم وخصائص العينات من قبل مقدم اختبار الكفاءة قبل توزيع العينات على المشاركين. بعد كده مناولة وتخزين عينات اختبار الكفاءة. عند توزيع العينات على المشاركين يجب على مقدم اختبار الكفاءة التأكد من تخزينها بشكل مناسب لمنع التلوث أو التلف أو تغيير خواصها. يجب أن يكون لدى مقدم اختبار الكفاءة إجراءات للتخزين. كما يجب تقييم حالة عينات اختبار الكفاءة المخزنة على فترات زمنية محددة أو قبل التوزيع من أجل اكتشاف أي حيود محتمل في حالات العينات. في حالة استخدام عينات اختبار الكفاءة التي يحتمل أن تكون مناولتها غير آمنة، يجب وضع في الاعتبار التخلص منها بطريقة سليمة. بعد كده تعبئة وتكويد وتوزيع عينات اختبار الكفاءة. يجب التحكم في عمليات التعبئة والتغليف لضمان التوافق مع متطلبات السلامة والنقل على العينات. يجب توثيق الظروف البيئية لنقل عينات اختبار الكفاءة، وفي حالة اللزوم يجب مراقبة الظروف البيئية أثناء النقل. في حالة إعادتها إلى مقدم اختبار الكفاءة يجب توفير تعليمات النقل. يجب التأكد من أن الملصقات مثبتة بإحكام على عبوات اختبارات الكفاءة الفردية. كما يجب على مقدم اختبار الكفاءة اتباع إجراء لتسليم عينات اختبار الإحصاء للحصول على القيم المرجعية حال اللزوم. بعد كده المواصفة اتكلمت على تعليمات للمشاركين. يجب أن يعطى المشاركين تأكيد بموعد إرسال عينات اختبار الكفاءة. يجب تقديم تعليمات مفصلة لجميع المشاركين لتشمل ما يلي: ضرورة التعامل مع عناصر اختبار الكفاءة بنفس الطريقة التي تعامل بها العينات الروتينية، بما في ذلك استخدام طرق القياس أو الاختبارات الروتينية. تفاصيل العوامل التي يمكن أن تؤثر على قياسات أو اختبار عينات اختبار الكفاءة زي ظروف التخزين. تعليمات لإعداد بنود اختبار الكفاءة قبل إجراء القياسات أو الاختبار. أي تعليمات زي متطلبات السلامة. أي ظروف بيئية محددة للمشارك لإجراء قياسات أو اختبارات. تعليمات محددة مفصلة بشأن طريقة تسجيل النتائج وإرسالها واللا يقين، وطريقة تحديد الكفرنج فاكتور كام في المية. كمان معلومات وحدة القياس وعدد الأرقام العشرية. تعليمات محددة بطريقة القياس أو الاختبار اللي هيستخدمها المشارك. تعليمات بشأن إعادة عينات اختبار الكفاءة بعد الاختبار. آخر موعد لتلقي النتائج من المشاركين. معلومات عن تفاصيل الاتصال بمقدم اختبار الكفاءة. في العادي بيكون ضمن موظفين مقدم خدمات الكفاءة بيكون في وظيفة منسق، وده بيبقى دوره تنسيق لكل حاجة خاصة ببرنامج الكفاءة. بعد كده الموظفة اتكلمت على تقييم نتائج برنامج اختبار الكفاءة وإصدار التقرير. اتكلمت على تحليل البيانات. يجب تسجيل النتائج الواردة من المشاركين وتحليلها بالطرق المناسبة. يجب استخراج بيانات موجزة بالتحليل الإحصائي. يجب تقليل تأثير القيم المتطرفة على النتائج باستخدام طرق إحصائية مناسبة. يجب أن يكون لدى مقدم اختبار الكفاءة إجراءات لمعالجة النتائج من طرق قياس مختلفة. في حالة استخدام طرق قياس مختلفة من المشاركين يجب استخدام معايير للتعامل مع نتائج القياس أو الاختبار غير المناسبة للتقييم الإحصائي. أخطاء الحسابات والتحويلات. يجب أن يكون هناك إجراءات موثقة لتحديد وإدارة المواقف التي يتبين فيها لاحقا أن عينات اختبار الكفاءة التي تم توزيعها والبيانات التي تم جمعها غير مناسبة لتقييم الأداء، على سبيل المثال بسبب عدم التجانس أو عدم الاستقرار أو التلف أو التلوث لعينات الاختبار. هل هيتم إعادة الاختبار مثلا أو جزء من الاختبار هيتم إعادته؟ بعد كده تقييم الأداء. يجب استخدام طرق تقييم صالحة تلبي أهداف برنامج اختبار الكفاءة. وفي وصف أمثلة على طرق التقييم الصحيحة في المواصفة ايزو 13528، ودي الخاصة بالعمليات الإحصائية اللي بتتم على نتائج اختبار الكفاءة. بعد كده يقدم مقدم اختبار الكفاءة تعليقات الخبراء على أداء المشاركين على نتائج برنامج كفاءة. في حالة إن من أهداف برنامج اختبار الكفاءة أحيانا بيحتاج توضيح من خبير في المجال على نتائج المشاركين، والتعليقات دي بتكون على سبيل المثال الأداء العام مع مراعاة أوجه عدم اليقين في القياس، التباين داخل المشاركين وفيما بينهم، والمقارنات مع أي برنامج اختبار كفاءة سابقة أو نتائج منشورة، الاختلافات بين طرق القياس أو الاختبار، المصادر المحتملة للخطأ واقتراحات لتحسين الأداء،
المشورة كجزء من إجراءات التحسين المستمر للمشاركين، أي اقتراحات أو توصيات أو تعليقات عامة، وبعد كده في الآخر الاستنتاجات. البند الفرعي اللي بعد كده تقارير اختبارات الكفاءة. يجب أن تكون تقارير اختبارات الكفاءة واضحة ودقيقة وموضوعية وشاملة، وتتضمن بيانات تغطي نتائج جميع المشاركين، تقديم ملخص للنتائج في شكل جداول أو رسوم بيانية. يجب أن تتضمن التقارير ما يلي: أول حاجة اسم مقدم اختبار الكفاءة وتفاصيل الاتصال بيه، تحديد هوية الشخص أو الأشخاص اللي بيقوم بإعداد التقرير ده عشان ما يبقاش هو نفس الشخص اللي هيقيم المعمل من قبل جهة الاعتماد، إشارة إلى الأنشطة اللي بيقدمها مقدمو الخدمات الخارجيين مثل إنتاج أو توصيف عينات اختبار الكفاءة، تاريخ إصدار التقرير وحالته، نسخة أولية أو نسخة نهائية، بيان بمدى سرية النتائج، تحديد فريق للتقرير ونظام اختبار الكفاءة، وصف واضح لبنود اختبار الكفاءة المستخدمة بما في ذلك التفاصيل الضرورية لإنتاج عينة اختبار الكفاءة وتقييم التجانس والاستقرار، نتائج المشاركين بما في ذلك اللا يقين المبلغ عنه في القياس، الإجراءات المستخدمة لتحليل البيانات الإحصائية، البيانات والملخصات الإحصائية بما في ذلك القيم المرجعية ومجموعة النتائج المقبولة، تفاصيل التتبع المترولوجي، الإجراءات المستخدمة لتحديد أي قيم مرجعية واللا يقين الخاصة بها، القيم البينية واللا يقين لو تم استخدام قيم بينية بدل قيمة مرجعية، تعليقات على أداء المشاركين إن وجد، معلومات عن تصميم وتنفيذ برنامج اختبار الكفاءة، التوصيات وأي رأي استشاري يخص تفسير التحليل الإحصائي. وفي ملاحظة في آخر البند الفرعي ده بتتكلم عن أن ممكن يكون في تقرير أبسط بحيث يتم استبعاد بعض البنود اللي احنا اتكلمنا عنها في الجزء ده. بعد كده يجب إتاحة التقارير للمشاركين ضمن الجداول الزمنية المخطط لها. على سبيل المثال في برنامج اختبار الكفاءة اللي فيها اختبار مواد قابلة للتلف، يمكن تقديم نتائج أولية أو متوقعة قبل الكشف عن النتائج النهائية. في ملاحظة بتسمح النتائج الأولية أو المتوقعة بالتحقيق المبكر في الأخطاء المحتملة أو عينات تالفة لغيرها، وده علشان النتائج الأولية أو المتوقعة بتسمح باللي احنا ناخد بالنا لو في أي أخطاء محتملة حصلت أو عينات تالفة عشان نغيرها. بعد كده عندما يكون من الضروري إصدار تقرير جديد أو معدل لبرنامج اختبار كفاءة أو جولة اختبار كفاءة، يجب أن يتضمن هذا التقرير ما يلي: هوية فريدة، يعني هيبقى كود جديد، إشارة للتقرير الأصلي اللي هيحل محله التقرير المعدل ده، تحديد التعديل وبيان سبب التعديل أو إعادة إصدار. عند إصدار تقرير معدل لمجموعة من المشاركين لازم نتأكد إن التقرير ده مش هيأثر على باقي المشاركين، يعني ما يكونش معمل لسه ما خلصش قياساته وعلى علم بالمشاركين التانيين فياخد نتائجهم جاهزة، وكمان ما يكونش تقرير فيه نتائج مضللة عشان أضلل باقي المشاركين. بعد كده التحكم في عملية برنامج اختبار الكفاءة. أول حاجة السجلات الفنية. يجب على مقدم اختبار الكفاءة التأكد من أن السجلات الفنية لكل نشاط من أنشطة اختبار الكفاءة. بالإضافة السجلات الفنية تحتوي تاريخ وهوية الموظفين المسؤولين عن كل نشاط من أنشطة اختبار الكفاءة ومراجعة البيانات والنتائج. يجب تسجيل البيانات المستخدمة للتحقق من عينات اختبار الكفاءة والتعليمات للمشاركين والردود الأصلية للمشاركين وأي معلومات أخرى مدرجة في التقرير في وقت إعداده، ويجب تحديدها من خلال المهمة المحددة. يجب على مقدم اختبار الكفاءة التأكد من إمكانية تتبع التعديلات على السجلات الفنية على الإصدارات السابقة أو على المعلومات الأصلية المقدمة من المشاركين. يتم الاحتفاظ بكل من البيانات والملفات الأصلية والمعدلة بما في ذلك تاريخ التغيير وبيان الجوانب المتغيرة والموظفين المسؤولين عن التعديلات. بعد كده إدارة البيانات والمعلومات. يجب أن تكون البيانات والمعلومات اللازمة لأداء أنشطة مقدم اختبار الكفاءة متاحة. يجب التحقق من صحة نظام إدارة معلومات جمع البيانات أو تخزينها أو استرجاعها. بالإضافة لو تم استخدام برمجيات تجارية جاهزة للاستخدام، يجب التأكد اللي هي تعمل بشكل واضح وكافي. بعد كده يجب على نظام إدارة المعلومات أن تكون محمية من الوصول للأشخاص غير مصرح لهم، أن تكون محمية ضد العبث أو الضياع، أن توفر شروطا تحمي دقة التسجيل اليدوي والنسخ، الحفاظ عليها بشكل وبطريقة تضمن سلامة البيانات والمعلومات.
تشمل تسجيلات أعطال النظام واتخاذ إجراءات فورية. وعندما تتم إدارة نظام إدارة معلومات مقدم اختبار الكفاءة خارج الموقع أو من خلال مزود خدمة خارجي، يجب التأكد من أن مزود الخدمة الخارجي يمتثل لجميع متطلبات المواصفة بما في ذلك السرية والحيادية. وفي الآخر يجب التحقق من الحسابات. البند الفرعي اللي بعد كده بيتكلم على مراقبة خطوات برنامج الكفاءة. يجب وجود إجراء لضمان صحة تنفيذ برنامج اختبار الكفاءة، والمراقبة يمكن أن تشمل ما يلي: تقييم الخدمات المقدمة من الخارج، استخدام المواد المرجعية أو غيرها من عناصر الرقابة، طريقة نقل النتائج من المشاركين، مراقبة الحسابات الإحصائية لتقييم الأداء، مراجعة التقارير. بالنسبة للبرامج المستمرة، مقارنة مع برامج BT سابقة. بعد كده الأعمال الغير مطابقة، يجب وجود إجراء يتم تنفيذه عندما لا يتوافق أي جانب من جوانب برامج اختبارات الكفاءة مع الإجراءات أو المتطلبات المتفق عليها للمشاركين. ويجب أن يضمن الإجراء ما يلي: تحديد المسؤوليات والسلطات لإدارة الأعمال الغير المطابقة، يتم تحديد الإجراءات بما في ذلك وقف العمل في البرنامج أو حجب تقرير اختبار كفاءة، عمل تقييم لأهمية وتحليل تأثير العمل الغير مطابق مع الاختبارات السابقة، اتخاذ قرار بشأن الحاجة إلى اتخاذ إجراء وعمل جدول زمني لحل المشكلة، إبلاغ المشاركين في البرنامج لو تم تسليم التقارير بأماكن عدم مطابقة، يتم تحديد مسؤولية مين اللي هياخد قرار باستكمال العمل. بعد كده يجب حفظ سجلات الأعمال والإجراءات غير المطابقة، ولو في شك في إن حالة عدم مطابقة ممكن تتكرر، يجب اتباع إجراء تصحيحي لضمان عدم تكرار نفس حالة عدم مطابقة بعد كده. البند اللي بعد كده هو التعامل مع الشكاوي. يجب وجود إجراء للتعامل مع الشكاوي، ويحتوي على ما يلي: وصف عملية الشكاوي وإثباتها والتحقق فيها وتحديد الإجراءات التي يجب اتخاذها، تتبع الشكوى وتسجيلها، ضمان اتخاذ إجراء مناسب. يجب أن يكون وصف عملية التعامل مع الشكوى متاحة للعملاء. عند استلام الشكوى يجب تحديد إذا كانت الشكوى تتعلق بأنشطة اختبار الكفاءة، وفي الحالة دي يجب حلها. يكون مقدم اختبار الكفاءة مسؤولا عن جمع جميع المعلومات اللازمة لتحديد أدلة الشكوى. يجب الإقرار باستلام الشكوى وتزويد مقدم الشكوى بالنتيجة إن أمكن. لا يجوز أن يؤدي التحقيق في الشكاوي وحلها أي إجراءات تمييزية. يتم حل الشكاوي من قبل الموظفين غير المشاركين في موضوع الشكوى لعدم الإخلال بالحيادية. يجب تقديم إشعار رسمي بنهاية معالجة الشكوى إلى مقدم الشكوى إن أمكن. يتحمل مقدم اختبار الكفاءة مسؤولية جميع قرارات معالجة الشكوى. بعد كده بند التعامل مع الطعون، وهو قريب جدا من بند التعامل مع الشكاوي. يجب وجود طريقة للتعامل مع الطعون، ويجب أن تتضمن على ما يلي: وصف العملية تلقي الطعون والتحقيق فيها وتحديد الإجراءات اللي هتتم في الطعن، تتبع الطعن وتسجيله، ضمان اتخاذ الإجراءات المناسبة. يجب أن يكون وصف عملية تقديم الطعون متاحا للعملاء. يجب الإقرار باستلام الطعن وتزويد مقدم الطعن بالنتيجة إن أمكن. يكون مقدم اختبار الكفاءة مسؤول عن جمع جميع المعلومات اللازمة لتحديد ملابسات الطعن. يكون مقدم اختبار الكفاءة مسؤول عن جميع القرارات للتعامل مع الطعون. يتم اتخاذ القرار بشأن الطعن من قبل أشخاص غير مشاركين في موضوع الطعن. لا يجوز أن يؤدي التحقيق والبت في الطعون إلى أي إجراءات تمييزية، يعني ما نسهلش الأمور للعميل عشان يسقط على الطعن اللي مقدمه. كده احنا خلصنا البند السابع من بنود المواصفة.